ما تقدرش تسوي لهم ولا شيء، يقول لك ارجع ما تقدرش ترجع والله. الله المستعان الله المستعان. كل واحد منكم ينزل إلى قرية مع فريق التصوير وتعملوا لنا تقرير أو فيلم قصير يحكي عن معاناة أهل القرية، عشان الفيلم هذا لو فاز بتكون الجائزة عبارة عن مشروع ماء لأهالي القرية. ها نحن اليوم نصل إلى المحطة الحاسمة التي تنتظرها أكثر من 15 قرية. علقت آمالهم ب3 متسابقين ليختار بطل الحلقة المشروع الفائز إن شاء الله. سمعنا عن قصة لسائق واية ماء يقوم بتوزيع الماء مجانا لبعض القرى المحتاجة، فأحببنا أن نرصد لكم تفاصيل استقبال الناس وفرحتهم بقطرة الماء، وبالتأكيد سنكون سعداء جدا بالتعرف على هذه الشخصية، وستكون هناك مكافأة له ولكن من اختياره. بسم الله وعلى بركة الله ننطلق. عيون هذا الطفل أنهت المشهد قبل انطلاقه. وصل بطل الحلقة بواية الماء لتبدأ معركة سعيدة لمن يفوز بها، فيهرعون ويتسلقون المخاطر قبل بزوغها هربا من قساوة العطش، وكأن البشرية لم تخلق بعد. الكبار يشترون بأنفاسهم قطرات الماء، وأطفال المستقبل مثقلون خوفا كعجز أمهاتهم. هناك طفل يشد عضده بأبيه، وطفل آخر شد اليتم همه وأخيه. سعيد الحظ من فاز بلترات الماء وغادر، وتعيسه من تأخر حتى نفاذ قطرات الحياة. وكأن ذاك الصغير ذو العيون المثقلة ولد والقيد في يديه. خلونا نتعرف على بطل الحلقة. كم لك في ذا المجال؟ تقريبا 8 سنة. كيف فكرت تبدأ في مشروع مثل كذا؟ والله فكرة الأستاذ أحمد السنيدار خالي الله يرحمه، الله يرحمه، توفى، وبعد ما مات استمريت في نفس المجال. طيب الشباب قالوا لي بأنك تشتغل في القرى المجاورة والقرية هذه حتى يوم العيد جيت لهم. اي والله حتى يوم العيد وزعت وايتات. طيب يدعموك فاعلين خير او تدور؟ اللي وزعته يوم العيد على حسابي. طيب انا شايف القريه هذه يعني اللي كنت توزع فيها ما يكفيهمش الوايت. القريه معها بير تحتاج منظومه فقط. يعني لو ركبنا منظومه يوصل للبيوت تحتل المشكله، منظومه تحتل المشكله. اذا على بركه الله المنظومه علينا ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. الله يسعدك جزاك الله الف خير والله. طيب اسمع، رصدنا فرحه الناس، رصدنا حجم المعاناه، رصدنا يعني الخدمه اللي انت تقدمها، وقررت انا والشباب يكون لك مكافاه وجائزه. والله انا اشوف المكافاه مش ضروري. طيب انت ايش اللي تحتاجه احنا نوفره لك مثلا؟ ما يحتاج اشوفها. طيب ايش حلمك مثلا؟ انا معي حلم لكن اشوفها مكلف كثير، يعني مكلف جدا. يعني لك حلم بس مكلف؟ صراحه مكلف جدا. يعني مثلا تشتري وايد جنب الوايد؟ الحمد لله معي وايد. طيب الحمد لله. ايش نوع الحلم؟ انا نفسي صراحه اخدم الناس واحفر بير. تحفر بير؟ احفر بير. هي جائزتك، انت تشتريها فلوس، تشتريها وايد، تشتريها ايش؟ اشتري بير. يعني نحفر لك بجائزتك بير؟ انا لو يعني اشوف انا حلمين انا احفر بير للناس. ايش الدافع اللي خلاك تفكر كذا؟ طيب بصراحه بدل المجال اشوف معاناه الناس كل يوم هم يدوروا بعد الماء، اللي ما يروحش الشغل واللي ما يروح بعد عمله واللي ما حتى الطلاب الصغار ما يروحوا المدرسه، كلهم مستنين الماء، كلهم مستنين الماء. يجي الوقت يعبوا شويه من الناس وشويه ما يعبوا. يعني صراحه تتألم بعض الاحيان والله، تبكي غصبا عنك، تبكي غصبا عنك. شوف الناس كلهم حسهم بعد الماء، كلهم يدورون بعد الماء، ما تقدرش تسوي لهم ولا شيء. يقول لك ارجع ما تقدرش ترجع والله. الله المستعان الله المستعان. ما تقدرش ترجع والله. هذا الشيء اللي خلاك تفكر انك لو عندك فلوس تحفر بير؟ كل ما اشوف معاناتهم اتمنى ان اصلح لهم بير. كثير اوقات تدخل القريه تشوف الطلاب بشنطهم رايحين المدرسه مستنينك، تقول لهم ليش ما تروحون المدرسه؟ يقول لك مستنين ابي معي بعدين نروح. طيب يا شايع،
الآن أنت إيش اخترت جائزتك؟ انا والله نفسي احفر بير. بير. نفسي ما تشتريش فلوس؟ انا شوف امنيتي والله في الحياه ان انا احفر بير. تحفر بير. أحفر طيب بير. يا شايع، بنتوجه الآن للبير هذه ونشوف إيش مشكلتها، نعمل لهم المنظومة، ننطلق أنا وأنت في فكرة مشروع جديد وبير جديدة. ممتاز. رفض بطل الحلقة أن يختار لنا قرية مناسبة لينفذ فيها مشروع جائزته وهو بئر الماء، فاخترنا 3 إعلاميين ليساعدوه على اختيار القرية المناسبة. اخترنا لكم 3 من خريجي الإعلام في محافظة الحديدة، الإعلامي محمد شاقي، الإعلامي سعد عطاء، والإعلامي هيثم داود. حياكم الله شباب. الله يحييك. حياك أخي عبد اللطيف، احنا مستعدين لأي مهمة. أشتيكم تساعدوني في تحقيق حلم بطل هذه الحلقة عشان نختار له قرية مناسبة لحفر بئر ماء. كل واحد منكم ينزل إلى قرية مع فريق التصوير ويختار قرية محتاجة لمشروع ماء، تكون هذه القرية في مديرية أخرى عن اللي اختارها زميله، وتعملوا لنا تقرير أو فيلم قصير يحكي عن معاناة أهل القرية. عشان الفيلم هذا لو فاز بتكون الجائزة عبارة عن مشروع ماء لأهالي القرية. لازم يكون مصدر الماء الوحيد في القرية بير يدوية مكشوفة وجلب الماء بالدلو، لأن الآبار المكشوفة خطيرة على الأطفال وأيضا أكثر عرضة للأمراض. ولازم تكون هذه البير تغطي أو المستفيد منها أكثر من 5 قرى. وأيضا لازم يكون الماء فيها سطحي، يعني مش مستمر طوال السنة وينقطع. اختاروا لنا المناطق اللي فيها طبقات صخرية الأهالي ما قدروش يحفروا فيها وتحتاج حفار دولير، ويا ليت يكون الحفر ما يقلش عن 100 متر يعني الاحتياج، عشان تكون الخدمة أكبر ومستمرة طوال السنة. جاهزين؟ إن شاء الله جاهزين. إذا مشاهدينا الكرام، بسم الله وعلى بركة الله ننطلق في رحلة ما بين العصر القديم والعصر الحديث. بسم الله. يلا 1 2 3 ادخل يا محمد. وانطلق الشباب لتجهيز 3 أفلام قصيرة في 3 مديريات مختلفة. اجبرت جبر يبقى خاطرك المجبور، أجرك يكبر هم يذهب ياتي سرور، أنت الحاضر للمستقبل، أنت الأمل ومنك النور، لست فقيرا فيك عطاء، كل البذرة قدرة ما. أنا أعتذر لأنه قطعنا الحلقة، بس الأستاذ محمد معه موضوع. تفضل. واحنا مارين للقرية اللي بنعمل فيها المشروع، مرينا على هذه القرية. طبعا القرية هذه فيها بير وفيها خزان، لكن ما فيهاش منظومة عشان تشغل الماء. الشبكة موجودة؟ الشبكة موجودة، أيوة. يعني باقي فقط الألواح والغطاس وهذه نعم أيوة عشان تشتغل. بسم الله. ما بين غمضة عين وانتباهاتها يغير الله من حال إلى حال. الحمد لله المنظومة توفرت، والآن المشروع قادر أنه يشتغل وقادر أنه يغطي جميع القرى المتواجدة هنا. إذن بسم الله وعلى بركة الله نواصل المشوار. بسم الله. اعطي غيرك يثمر خيرك، لا تيأس فالجبر شعور، اجبر تجبر مهما كان الهم كبيرا، فالله برحمته أكبر. انتهوا من تجهيز 3 أفلام قصيرة لتبدأ منافسة الاختيار. ها نحن اليوم نصل إلى المحطة الحاسمة التي تنتظرها أكثر من 15 قرية. علقت آمالهم ب3 متسابقين ليختار بطل الحلقة المشروع الفائز إن شاء الله. كيف حالكم يا شباب؟ الحمد لله تمام. أخي شايع، الإخوة ال3 الإعلاميين جهزوا لك 3 أفلام قصيرة. أنت بتشوف الفيلم المؤثر أو اللي بتحس بأنه هذه القرية فعلا وصلت معاناتهم وتختاره كمشروع فائز، عشان تكون هذه القرى هي الفائزة بالبئر إن شاء الله. بالنسبة لي بيكون موقف صعب علي، لكن الخير فيما اختارها الله. جاهزين شباب؟ جاهزين إن شاء الله. إذن بسم الله وعلى بركة الله نبدأ. تفضلوا. أنا والله في البداية كنت أحسبك تمزح لما قلت لي نرجع للعصر القديم، يعني للأسف الشديد المدينة نستنحنا معاناة أهل القرية. وأنت؟ والله مش عارف إيش أرد عليك، يعني شفت ناس عايشين في زمن غير الزمن اللي احنا عايشين فيه مع الأسف. وأنت يا هيثم؟ مش عارف ايش اتكلم وايش اعبر، لكن بنكتفي بعرض الفيلم القصير ان شاء الله، والصورة ابلغ من الكلام. الآن يا شايع بنعرض عليك ال3 الأعمال، وأنت تختار عمل تحس بأن هذا العمل نقل معاناة أهل القرية.
عشان إن شاء الله يكون حفر البئر عندهم. جاهز إن شاء الله. سعد تفضل شغل فيلمك. صباح الخير، أنا محمد، واليوم بشيل لكم معي عشان نجيب ماي، لأن البير بعيد 2 أو 3 ساعات. صاحبي رنا مكشوف، فيها مرض وتخوف، لكن أمي تقول بعض الشيء ولا عدمه. شوفوا جابر اللي من قرية ثانية عشان معه عضلات بيزاحم ويضارب عشان يسبق الكل، ولازم كل مرة انتبه لحمار الخالة سعيدة اللي عمرها ما كانت سعيدة. يلا عشان أنا ضعيف وبعدي حالي، لكن الصدق يا جماعة أمي أكثر شخص يخاف علي وتحبنا وتفرح بي لما أرجع بخير. ذا مش حالي أنا وحدي، ذا حال أطفال بلادنا كلهم. إيش اللي خلاك اخترت هذه القرية يا سعد؟ اكتشفت انه البير هذا بيشربوا منه تقريبا 5 قرى، وللاسف يعني للاسف الشديد انه البير ما يغطيش احتياج هذه القرى كامل. بعدين انا كذا سالت نفسي سؤال، قلت يعني اذا كان طول السنه هذول الاطفال همهم بس انهم يجيبوا مي، متى بيعيشوا طفولتهم؟ عظيم والسبب أعظم. جاهز يا هيثم؟ جاهز إن شاء الله. أشوف نظراتك كلها تحدي يا هيثم. نعم إن شاء الله المشروع هذا بيكون من نصيبي. كلنا شفنا الفيلم الذي عرضه سعد، لكن تجربتي في هذه القرية التي زرتها أثناء التصوير أثرت فينا كثير جدا وخلتنا أحس بالمسؤولية تجاههم. يمكن ما تخذلهمش زي ما قلت يا هيثم وتكون أنت الفائز. بسم الله، عرض فيلمك. هنا أهم المعارك هي معركة جلب الماء. قد تكون أهم المصادر هنا لجلب الماء هي بئر مكشوفة لا تخلو أبدا من الأمراض والأوبئة، وبالتأكيد سيبدأ الأقوى ثم الأقوى ليحصل على إكسير الحياة. ومهما كنت ضعيفا هناك أضعف منك أيضا، ولأن الماء هنا سطحي وغير مستمر فلن يكون حظك سعيدا إذا تأخرت. مهما كانت الأوضاع قاسية هنا فالرحمة تملأ المكان، والضعفاء يشعرون ببعضهم. إيش كان سبب اختيارك لهذه القرية؟ كلنا شفنا الفيلم الذي عرضه سعد، لكن في القرية هذه فيها بئر واحد، والبئر هذا سطحي، يعني كمية الماء فيه محدودة. تدروا يا جماعة الخير كمية القلق اللي بيحسه الشخص قبل النوم
علشان خايف ينام ويصحى الصباح متأخر، لأنه وقتها بيوصل للبئر وقد كمل الماء. شعور مخيف جدا إنها تكون أكبر معارك الشخص في الحياة، إنه يأمن دبة ماء له ولأسرته علشان يروي عطشهم. شيء جميل أن السبب يكون هو شعورك بالآخرين. محمد، أجي دورك، بسم الله. ان شاء الله يكون نصر حليفي وافوز بالمشروع. كل الحكايه ان انا اخترت شخص من الواقع، يعني اللي اخترته هو بطل حقيقي بيعيش هذه المعاناه كل يوم، فعشان كذا مش محتاج انه يمثل، لانه هو عايش هذا الدور كل يوم. بدأنا نتحمس عشان نشوف الفيلم. وكأن الذين يشعرون بنا هم الذين عاشوا مثلنا. لسنا وحدنا، فهناك الكثير من الأبطال الذين يعيشون نفس المعركة. وحين نظن أننا انتصرنا نكتشف الهزيمة. فمتى تهزم المعاناة وننتصر؟ يونس طفل يمثل الكثير من الأطفال هنا. مالك يا شايع؟ عاجز عن إسعاد قرية على حساب قريتين. يعني إيش؟ ما قدرت أختار. شوف يا شايع، هذه مسابقة، واحتمال كبير إذا رفضت المسابقة هذه بتلتغي ويكون ما فيش لا قرية فائزة ولا قريتين. تتكلم جد؟ الآن حاول أنك تختار. اختار القرية الأخيرة. ها؟ اختار القرية الأخيرة. الله أكبر. مبروك يا محمد. مالكم يا شباب؟ الله يبارك له، بس يعني الموضوع مترتب على ابتسامة أرواح سكنت 5 قرى. وأنت يا هيثم؟ تمنيت لو إني ما شاركت في هذه المسابقة، لأن أنا حاسس بذنب وخذلان أهل القرية. لو تقدر تعالج الحلقة يا عبد اللطيف تحذف وجهي من كل اللقطات. يا هيثم، هي مسابقة، وبعدين يا شباب ما يحتاجش نكبر الموضوع هذا كله، هذا اللي بيدنا. ما رأيكم نختم الحلقة وبعدين بنتفاهم؟ بسم الله، تعالوا. إذا مشاهدينا الكرام، إلى هنا نكون قد وصلنا وإياكم إلى ختام حلقتنا، على أمل أن نراكم على خير. مالك يا شاعر؟ حاسس بتأنيب الضمير. حاسس بتأنيب الضمير؟ طيب أنا بقول لكم حاجة، إيش رأيكم نغير القفلة؟ اسمعوا الكلام اللي أنا بقوله، تمام؟ بنغير القفلة بعدين نتفاهم. مشاهدينا الكرام، رأيتم حزن الجميع عندما حرمت قريتان فقط من الماء، فما بالكم بقرى كثيرة، عشرات بل مئات القرى التي لم نصل إليها هي أيضا محرومة من إكسير الحياة وهو الماء. لذلك ركزوا معي يا شباب، في معي كلام لأول مرة تسمعوه، خبر حلو. أبى فريق البرنامج أن يخرج الجميع وهم حزينون من هذا المكان إلا بعد هذه البشرى. سيتم إن شاء الله تنفيذ 3 مشاريع لتكون هناك 15 قرية مستفيدة. مشاريعكم كلها بتنفذ إن شاء الله.
وانطلق العمل في تنفيذ الثلاثة المشاريع. كالطيف أتى جبر الخاطر يجبر ماضيهم بالحاضر، لسعادتهم دارت آلات وبلا كلل حفرت قامات، ليردد خاطرك المجبور بفضل من الحي القيوم، لن تجلب ماء بعد اليوم إذ جاء النبع هناك عيون، والآن اللحظة في الأنفاس تترقب ما فوق الإحساس، والآن يتفجر ينبوع رقراقا كالدر المنثور، وكحفل ضج صفا وحياء الماء غدا سحبا من نور، ويشع النبع كأن الشمس تضخ ضياء الإشراق زهور، فاللحظة فاقت كل شعور كي يبقى خاطركم مجبور. انتهى تنفيذ المشاريع وحان وقت الافتتاح. وكأن الأحلام تحققت قبل بزوغ الفجر. ايش معنا اليوم يا شايع؟ الحمد لله بنفتتح المشروع الأول. حياكم الله. كيف الحال؟ هذا الحج عنبر الذي جسد معاناة أهل القرية. ونعم. كيفك يا عم عنبر؟ كيف لله الحمد، أنا معي موجود الحمد لله. بسم الله نفتتح المشروع. بسم الله. اكتملت القصة هنا بافتتاح المشروع الأول، متجهين للمشروع القادم. مهما كان الهم كبيرا فالله برحمته أكبر. اليوم إن شاء الله نفتتح المشروع الثاني. بسم الله. حياكم الله وسهلا. طبعا أعرفكم علاء البطل، حقنا حق هذه القرية. يلا بسم الله نفتتح المشروع. اكتملت الفرحة هنا لنتوجه للمشروع الثالث إن شاء الله. وصل الماء، القطرة حلت، والبهجة هلت، والدمعة ولت، والطفل نسى كل الآلام. اليوم اكتملت الأحلام وسنفتتح المشروع الأخير. أهلا وسهلا فيكم. طبعا هذا يونس بطل الحكاية اللي من خلاله وصلنا معاناة الناس في القرية. ما شاء الله. كيفك يا يونس؟ كيف؟ يلا نفتتح المشروع. بسم الله يلا. بدأت الحلقة برصد فرحة قرية بواية ماء، واكتملت بافتتاح العديد من المشاريع والآبار الجديدة التي ستروي عطش الكثير من القرى إن شاء الله. ربما تكون الفرحة هنا قد اكتملت، ولكن هناك ما زالت الكثير من القرى التي تمر بنفس المعاناة. فرسالتنا هي إثبات بأنك تستطيع بأن تساعد الآخرين حتى لو لم تكن غنيا، فربما تستطيع بأن تغير حياة الآلاف من الناس بكلمة تقولها أو بصورة تلتقطها. المهم بأن تحاول، والأهم بأن تكون نيتك خالصة لله، وقبل ذلك كله يجب عليك أن تحمل هم رسالتك. نراكم على خير، دمتم في رعاية الله. هذا البير والمشاريع ذي ما أنساها عمري كله، الحمد لله أحسن تعويض. من المعروف أن الشباب هو مصدر قوة وطاقة لإحداث تغيير في المجتمعات، وإحنا كشباب قادرين إنه نصنع هذا التغيير. والله ملايين الدنيا وكنوز الدنيا ما تساويش ذا الموقف وذا الإحساس. فلذلك ما في شيء يوقف أمام طموحاتنا كشباب وأمام قوتنا لإحداث تغيير في كل المجتمعات. لكن بنستمر بالوايت من قرية لقرية، وبيعوضنا رب إن شاء الله. وصل الماء، القدرة حلت، والبهجة هلت، والدمعة ولت، والطفل نسى كل الآلام. قد هان صعيب فالماء قريب، والله مجيب دعوات الآباء. قد هان صعيب فالماء قريب، والله مجيب دعوات الآباء. دعوات الآباء.
بسمات الأطفال سعادة والشكر مع الضعف عبادة، فالمولى يعطي وزيادة. بسمات الأطفال سعادة والشكر مع الضعف عبادة، فالمولى يعطي وزيادة. فرح ليس له أثمان ينسيهم طعم الحرمان. فرح ليس له أثمان ينسيهم طعم الحرمان. اجبر حتى بقدرتي ما فالجبر رفيق السعداء.